دي لوحدها، ننزل بيها لوحدها كده يعني، اسمها ايه دي، قائمة تشغيل تاني. مش كنا قايلين يا ابني ولا انت في مية المخدر ولا ايه؟ في بتاع جنجون شوارع تصل. يلا بينا مثلا. مرحبا بكم في كوكب السلطعون. طبعا الدخلة بتبان من عنوانها والترحيب بيبان من عنوانها، بدون نقاش كثيرة وبدون مصاريف إدارية كثيرة قررنا نحن دادي اند شاج أن نقوم بعمل التراك الأكثر طلبا على كوكب السلطعون والكواكب المجاورة، يعني المريخ، الأرض، الزهرة، عطارد، الفيوم، سد خميس، شوارع طافية، شوارع دافية للفنان صاحب المقام جنجون ومعه شالفة. يا جماعة ما تنسوش تنزلوا تكتبوا في الكومنت تحت التراك اللي انتوا عايزينه، عشان اكتر تراك هيطلب في الكومنتات تحت هو التراك اللي هنعمله الحلقة اللي جاية ان شاء الله. ان شاء الله دي اول حاجة. تاني حاجة بقى كانت تراك حماني، اكتر تراك بيطلب مننا تقريبا. بالنسبة لتراك حماني والتراكات اللي زيه اللي هي تعتبر مش راب، احنا لو تفتكروا من زمان 3 شهور كنا قايلين ان احنا هنعمل بلاي ليست تانية خاصة بالاغاني التي لا تخص الراب بالظبط، واللي احنا ناويين نعمله برضو ان شاء الله فكرة ان هو يكون ممكن بستايل جديد عن الستايل اللي احنا فيه ده دلوقتي بالزبط. فده اللي معطلنا عن تراك حماني وعن تراك التراك الشعبي التونسي والتراك الشعبي المغربي والتراك التراثي والتراك الفلكلور، الحاجات دي كلها يعني هننزل بيهم، بس ان شاء الله ناويين ان احنا ننزل بيهم بستايل يناسب المحتوى اللي احنا هنخش عليه بالظبط. صح، صبر جميلة والصبر صبر التكو عليه. خش في التفاصيل، نخش في التفاصيل عشان انا مستعجل بعد اذنكم. يلا خش في التفاصيل. فيديو كليب، في فيديو كليب ولا مفيش؟ شكله كده مفيش فيديو كليب. اوكي، يا شوارع تافية في دخلة على طول كده. يا شوارع تافية مريض ومرضي، ما تكون كان انت ليه شافية؟ قلنا علاش تيجي الامواج واسمك صافية؟ ما زال عايش فيا عشق حضانك الدافية. معلش قلنا مريض ومرضي، ما تكون كان انت ليه شافية؟ قلنا علاش تيجي الامواج واسمك صافية؟ ما زال عايش فيا عشق حضانك الدافية. خليك دافية، نجابني الوحش يلي علمتني ما نحلمش ما نطمحش. ما تطمحش بيقتل الطموح جواه. احسن واحد، احسن واحد يوقف لي الحياه، حياتي بلا طموح. قطع قطع بسرعه، قطع بسرعه يا عم الحمد. خليك دافع، اسمع اسمع الليركس. نجابني الوحش يلي علمتني ما نحلمش ما نطمحش، هو علمتني كنت بسمت ما نفرحش. زعم عيبك ولا لعب في اللي ما يصلحش. الله ينا ما نصلحش، الله ينا ما نصلحش. عبقر الليركسيو، عبقر الليركس، عبقر العتاب على بلده. ايه يا عم ده يا عم، ايه يا عم ده يا عم، انت عايز تعاتب بلدك تفتح تراك لجنجون نسيب. يعني طريقه عتابه فعلا مؤثره بطريقه لا يتخيلها حد. انا بقول لك يعني انا بحب كتابته صراحه، كتابته غشيمه غشيمه ضحك، وهو عارف ان هو كتابته حلو. قول يا عم عمر قول. لعب في اللي ما يصلحش، يا ما نصلحش في غريق بحري. العوامة بقلة ليلي وسهري، في الظلمة تريقي مدلة في طريق دربي. سربيني سربي بش ما يحنش قلبي لأصحاب العلة. يا شوارع دافية، أيوة مريض ومرضي، ما تكون كان انت لي شافية. شافية قلنا علاش تيجي الأمواج واسمك صافية. صافية ما زال عايش فيا عشق حضانك الدافية. دافية خليك دافية، يا شوارع طافية. شوف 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 شوف
شوف شوف شوف شوف شوف شوف قلنا علاش تيجي لمش وسمك صافية ما زالش فيا عيش قطانك الدافية دافية خليك دافية. بقولك ايه، خلينا نقول كلمتين. ايه كلمتين صغيرين. بص هقول لك على حاجه حلوه. يلا نغنيها احنا. اوكي تمام، نسمعها مره كمان. اوكي يلا تعرف ولا صح؟ يا شوارع طافية. استنى مع بعض. شفت الحنجرة؟ مع بعض مع بعض. واحد اثنين ثلاثة. يا شوارع طافية. مريض ومرضي ما تكون انت لي شافية. قلنا لعلاش تيجي لمواج واسمك صافية. ما زال يعيش في عشق احضانك الدافية. احضانك الدافية. يا شوارع طافية. مريض من مرض ما تكون اللي شافية. قلنا علاش تيجي لمواج واسمك صافية. صافية. ما زال يعيش في عشق وحضانك الدافية. خليك عشق وحضانك الدافية. خليك دافية. يا شوارع ما راح لحيتي تتعدى قدامي ثواني. عمري ما نحسب بي مين تفكر شوارع لي صنعوا الوان. حنونك وحشة تصور الهم لا تشرد في بالي مسج مسج دروس وعقد ونزيد نفس الاسامي باش تقعد كان نفسك تسج مش يا مسج. حلوة حلوة ودي حتستانس وتقول حلوة دي مش يا مسج ودي حتستانس وتقول تبقى تبيع في الناس باش يحاول اللي عاش اليوم واللي ما يعملناش. شرف رد جامد. شلفة جامد. شلفة جامد. احنا شلفة كان ليه تراك كان نازل قبل المظاهرات بتاع تونس على طول. يا ابن اللعيبة وما عملناهوش. يا ابن اللعيبة على الفلو. ده جامد فشخ. انا عارف من كتر ما انا شكرت في تراكات جنجون كتير مش لاقي حاجة مش لاقي كلام اقوله والله مش لاقي كلام اقوله. والناس مش مستنيه مننا كلام نقوله مع جنجون. مزيكا جامدة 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 بغباء. جنجون طبعا يعني في حتة تانية غير التانيين. التراك الليركس بتاعته مفشخة مفشخة. شلفة What is this flow؟ حرفيا تعرفين ان انا مثقف طبعا فعشان بتكلم انجليزي. What is this flow؟ What كيما تربينا خلي يروح باللي ضيعونا الجاه. قلبيش مازالي ياسج روح خلي تجرح فيه ما تتقاسي بسوم. معذوناك اللوم معذوناك اللوم. خلي تجرح فيك ما تتقاسي بسوم. معذوناك اللوم معذوناك اللوم. يا شوارع طافية ليه مرضي ما تكوني بنتي لي شافية. قلنا علاش نيجي لمواج واسمك صافية. مازال نعيش في عيش احضانك دافية. خليك دافية. يا شوارع طافية مالكيف بدلكم لنبي دافية. قلنا علاش نيجي لمواج واسمك صافية. مازال نعيش في عيش احضانك دافية. خليك دافية. شوارع طافية مكان وين العيش تحتك الدافية. مدى نعيش لنا صافية. مدى نعيش لنا دافية. ليكي دافية. يا شوارع طافية يا ابوي على ده تراك. آه. يا ابوي على ده تراك. انا بقيت بستنى اللحظه اللي هنيجي نعمل فيها تراك جديد لجنجون والله عشان يخش في الموسوعه. يخش بقى في النت تقعد تسمعه. يعني مش عايز اقول لكم والله العظيم احنا كنا المفروض هنعمل حاجه. اه والله المفروض هنعمل حاجه تانية. قلت له برضه في تراك جديد. قال لي يلا بينا يا زميلي على طول على طول. طب انا اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ انت تجيب لي رقم جنجون بقى كده عشان مش هينفع الكلام ده. تجيب لي رقم جنجون مش عارف. لا والله I'm top fan of you.
والله. طب ايه فانز؟ بس فانز بغباء يعني. يعني اقول لك ايه؟ طيب اقول لك ايه؟ اقول لك هات رقم سوف يا عم الراجل يا عم موجود يا عم معانا. سوف تبدا ندم شديد. لا لا الراجل لا عايز اكلمه بيرد عليه. عايز اكلمه وكمان على فكره جاجون قال لنا لما احنا كنا سالنا عشان كنا سالنا تراك مدايدة على الالبوم بتاعه. هو دخل بعت لنا قال لنا ان تراك مدايدة ده اصلا كان اول تراك في اول تراك في الالبوم. وكل شهر ان شاء الله هينزل واحد تراك بالظبط. بص يا جماعه عشان انا الوسيف الدادي مش هيخلص النهارده ده حقيقي. دي كانت حلقه النهارده من برنامجكم بلاك اند وايت. كان معاكم دادي شاجي. سلام.